السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المتتبعين الكرام، كيف دايرين؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير. مرحبا بكم معي في قناة وفيديو جديد. يبدو ان زواج تيك توك شيماء من رجل الاعمال اشرف خلق جدل كبير في مواقع التواصل الاجتماعي. كاين اللي كيقول بانه زواج حقيقي، واغلبيه كيقولوا بانه shooting وانها كتضحك على المتتبعين. تفاصيل كثيرة ومثيره غادي نسمعوا على لسان نوفل موسى وايضا جواد قنانه، وغادي نسمعوا ايضا رد شيماء بخصوص الموضوع. نخليكم مع الفيديو، ما تنساوش تخليو لي رايكم في التعليق بخصوص الموضوع. اي واحد شفتوه متزوج كتبوز، وانا ما تيعجبنيش استحمار الشعب المغربي، ما تيعجبنيش هذه القضية. وكما تنقول لكم، الايام طويلة والحمراء مشايه، انتم غتشوفوا كلشي بعينيكم. لان داك الزواج ديال الزواج ديال الضد باش نبين اننا راه نتزوج وما كاينش عقد قران، ما كاينش خطبه، ما كاينش. الانسان اللي بيتزوج ما كيمشي عند والدين السيده، كيمشي عند والدين السيده، والدين السيدة كيمشيو عندها. ما كاينش. قولوا الناس ديروا ال shooting، قولوا الناس ديروا ال shooting، علاش تستحمروا الشعب المغربي؟ ولكن عقلوا لا هضرتي، عقلوا تيكون باين باش تقولوا لي الحساد ولا ما تحسد. انا ما تنحسدش، الحمد لله، كنت نحسد ربي ما يسهلش عليا. يعني ما تيعجبنيش شي حد يدير راسو ذكي وبيستحمر الناس pour les abonnés. مول الشي، بغيت نهضر دابا انا على شيماء، مع احترامي ليها، ما عندي ما حتى شي مشكل، لا هي ولا هذاك الساط اللي معاها اللي قال لك دايرين العرس. شوفوا، هما اصلا هذا هو الهدف ديالهم. الهدف ديالهم هو انهم يهضروا عليهم الناس ويديروا ال buzz، ولكن ماشي بهذه الطريقة تضحكوا على الناس. كل مرة كيطلعوا جوج يديروا راسهم زوجين، زاد يتعاطاو، يطلعوا الكونطات، يقلبوها اشهارات. وشحال من واحد اللي كتلقاه شاد مزوج بوحده عاهره حاشاكم، اللي كتلقى واحد مبنت مزوج بوحده خارجه الطريق، كتلقى واحد مشوه مزوج بوحده مشوهه، وما كاين لا زواج لا والو، هي فقط تضارب مصالح، كل واحد كيقلب على المصلحة ديالو. فهاد خوالو لا خوالاتو لا والو، الا شيماء جابت العائلة ديالها كامله، مسكينه، صحاب ليها راه بصح عرس يا الهبيله. زعما انت كتقولي قارية و intelligente وما خليتي فين مشيتي، سافرتي، تعرفتي على ناس، ثقافات. انت كنتي l'ancienne وكان صبرتي وكان درتي شي عرس بحال يومي وطيحي في شي راجل بحال الراجل ديال يومي يكون archi milliardaire، ماشي طيحي مع واحد كاري طوموبيل، مع واحد كان كيتصيفط التصاور ديال حجرو صوفيا طالوني الله يرحمها، وما بغاتش حيت مسكينه. ملي كانت كتواصل معاه في ديك الوقت، نهار قالت ليه ايوا اجي عندي لتركيا، كانت بتشهاتو، قال لها قطعي لي ال ticket اللي قالت صوفيا طالوني. ناضت صوفيا طالوني قالت ليه لا خويا اسمح لي، قطعت مع العلاقه. السيد كما نقول لكم ما كاين لا زواج لا فتحه لا عدول لا ضرب صداق لا والو. جاو بالنهار، شيماء جابت العائلة ديالها كامله، هو جاب غير مو باه، ما كاين لا ماكله، الجوع والنوع، نقافه والقاع وداكشي collaboration، من غير هذوك اللي غناو وهذوك اللي هزوا اللي عطاو لهم 50%. donc هذا ماشي عرس. ثاني حاجه، الراجل اللي تيكون ملياردير ما تيكريش طوموبيل. هكا قال لك shooting shooting، راحت ما ردناش على الناس، ما عرفت على حتى شي واحد غير عائلة اشرف وعائلتي انا.